اهلا وسهلا بكم اعزائي المشاهدين وفقره جديدة من برنامج كركر. كركره، وفقرتنا المعروفة شوائب شبابية. بصراحة نحكيها وبعيدا عن المخرج والهاي، لحد هسه ولا متسابق فاز ويانا. ابد. واحتمال يخلص رمضان وما فايز اي متسابق. بلكي هالمرة. بلكي، بس انتم هم شوي همتكم وياي. شو نسوي؟ شو نسوي؟ جاي نطلب شباب. درجات عالية بس. اكو متسابق ويانا؟ هاي. شنو هاي؟ يا جابنا خرب. شنو يا جابنا؟ خرب. وين كنتي؟ ليش هيك متاخرة؟ هلا. اهلا وسهلا. هاي الي. شكليته تحبنا، وهاي هم شكليته تحبنا. ايه. شنو هاي؟ صدق هاي هذا لك؟ هذا هم الي. صدق كذي؟ تصعد يا معور، خل تصعد. هاي. اخذي القلب والروح. اقدم لك نفسي. ايه. علي فرحان، 45 مباراة دولية. اخ اخو حسن فرحان. اخو حسن، اقدم لك راح مطشر مراقب خط. شفت زحفيت رحت اعطيتك الغرض. شفت راح اخرط خدودي يا زحفي. ليش؟ يلا فضها فضها فضها. اقدم لكم نفسي. بدون ما تقدمين نفسك. ها؟ كتاب مبين من عنوانه حلوة وضحكه حلوة، شنو هاي؟ مواصفات كاملة، انت 3D. تصعد عين، اصعد اصعد. شو اسمك؟ الصبح لو العصر؟ بالليل. واحد؟ اي مو الاسم يختلف. شو اسمك الصبح؟ الصبح اسمي عسل. والعصر؟ عسولة. بالليل. معسل معسل بالليل علك ونعم. سولة. عسل، انت عسل من هذا الاصلي الغالي. هناك انت فايزه بدون هناك. هاي بعد هو. على المنصة. اروح؟ ها؟ اروح؟ اتمنى ما تروح. لا رديت. يلا اروح. ليش لا رديت؟ ايش بيك؟ معود. نقدر. انت بعدين افهمك، بعدين افهمك. هذا الي مو؟ كلهم كل الاستوديو عليك. احكي. اغني، انا موهبتي الغناء. الله. موهبتي الغناء. حتى ميز صوتك يشوي. ايه مو اني اشتغل بكوفي. حلو حلو. ما تدرون بيها؟ فاني مو اجيب العصاير والنراقيل للزباين. ايه؟ يقولوا لي صوتك يخبل، مو اني ادندن بالطريق. كلهم عندهم ذوق. ايه. صوتك أقول له يشوي. روح. صوت شنو؟ يشوي. ايه. نسمع نسمع. نسمع. نسمع الو. زين سؤال، منو قال لي صوتك حلو؟ منو تاثر بيه؟ الزبائن. منو مثلا يعني؟ زبائن اللي بالكوفي مثلا، هذا علاوي يوميا اودي له 10 نراقيل. حلو. إيه، يصرف. فمن اروح هاي مكناسه كهربائية مو زلمة، هذا 10 اراجيل. 10. وحده. وحده. هاي على مودك مو على مود. فمو اروح انطي نراقيل ادندن بالطريق، بعدين لي صوتك يموت. شنو احنا نمشي؟ اقول لك انسان لو بنيه يشتغل بكوفي ينزلون 10 اراجيل من عندي جكاره سبين زين عربي. اذا مشيت لك إيه، وحده. ويحول لي ورا 12 كله كارته بال 25. علاوي فايخ. ابو المولد امبير ما محول يعني. خطيه. ما لو تعطينا لا رقم علاوي؟ شو تسوي بيه؟ خليه يحول لي ورا الوحدة. إي، اقول له. اقول لك عسوله. ها. ايش قد رقمك؟ رقمي اني؟ ايه؟ 52. لا مو رقم المتسابق، رقمك. رقم يعني تليفوني. 0077 على مود خاف تصير يعني منافسات تشتد. على مود عبالك على مودي. ولا البرنامج ولا البرنامج. ورا. حتى رقمك يشوي. حلو. اغني؟ غني. راح اغني لكم اغنية اسمها احنا البنات. واحنا الولد. واحنا الولد. الولد. ابدي؟ عندي. احنا البنات. ها. نحب الشباب. ها. اللي عندهم فلوس. ها. احنا البنات. اول وحده فايزه. اول اول شلون شفتها من هسه. عمي الاولى مالت بخمس اغاني. سريع لا تنقلبين عمي. ما افتهمنا هسه. احنا الولد هم نحب البنات بس مو مو هالمحبه هاي المبالغة بها. زايدة هاي. عندك غير اغنية؟ انت مال فايزه ضمنت الفوز هسه. هاي بعد هو رئيس انت المجلس. راد لك hard luck. Hard luck. ام كلثوم. ها؟ نوب. ام كلثوم. يلا. وتعرف اني انثى رقيقه، دائما احب اغني عن الحب. حلو. إيه. الحب. عن حلو. الحب. يشوي. اي. اغنية عن القاط ما عندك؟ علقات؟ اي. لا. عجب. شنو دقيقة؟ شنو هذا؟ شنو مصطلحات مالك؟ شنو 25 بالليل ورا الوحدة هسه مو بس انزح هاي تعرفني يا اخي مو انا غير قاطتنا 10 مرات الحكي بيننا. ابوي اسكت من ابوي. ستر. التليفون اخذته مني، جبت لها ذهب شو اسمه لا تخلونا نحكي. حلو حلو. يلا عيني كملي كملي. لا لا، لا، شلون؟ طلع مع مين؟ شوي يعرفك. بس يقطن بالولد. ايش؟ ممكن نسمع ام كلثوم؟ ام كلثوم؟ 3D. اي دلل. بعد يا ابو كلثوم. هذا راعدنا كلش صح. اي. مو شوية صوت. اسم الله على حطي له دهن شوية مع الماكينة. ليش شنو اني ماكينة مال خياط؟ لا بالعكس. رحيم ادعى عليك هسه دعوه قلبك لقلق. يعني غني غني. تتعيب على؟ شو بريء. اغني حبي اللي انت جاي تقول عليه. يا جوي. انت عارف شنو قبل هذا؟ معنى الحب ايه، لما تتكلم عليه. شنو هذا؟ إيه. صوندا مال بنزين ماكو. راحت التوافق. صوندا مال سحب. شوف شوف شلون صعدت اول شيء وبعدين قرار. اي. براء. لا بالعكس. انت فايزه هسه لو كون يموتونك على مسؤوليتي، على على مسؤوليتي. افوز واخذ الموبايلات؟ اخذ الموبايلات واخذ هي الدنيا أهم شيء. كلها. بس عندي طلب. قولي. اجي؟ ها. اجيكم؟ تعالي والله على وقت تجيني يمنا امم تريد كنا تكسر مواعين قديم واني. حلو حلو. ممكن اخذ سيلفي وياكم؟ على واه. ذكرى للذكرى عافية. على واه. اقهر بيهم بنات الكوفي. حلو. شو الفائدة قهره هذا الزلمة انت قبل سنتين من ثلاثة. شلون؟ لا على البنات كوفي. اوقف خليني اطلع الكاميرا. زناجيل أبو زناجيل. هذا عليك 100 وين حاطته؟ لا لا عليك ماي. حلو. لابسه زناجيلك. يلا يلا يلا. هاي سناباتي، هذا السناب يجوي. وهاي السلابات مالتها. هاي واحد من السلابات. هاي السلابات. روح عيني روحي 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 مقعين لك. فايزه يعني. يا ابنتي. bye bye. يا هاي كامل المواصفات حتى يابا شنو شلون شكل يجوي.